Alors, اليوم غادي نديرو واحد الريبريزونطاسيون غرافيك. غنديرو واحد الريبريزونطاسيون غنديرو واحد الريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا دياباتيك ريفيرسيبل وديال لي زوتيرم. ونديرو ديال لي زوتيرم فواحد الدياغرام ديال لابيرون. غنديرو واحد الريبريزونطاسيون غرافيك. دائما عندنا لي زوتيرم pour un gaz parfait, pour un gaz parfait عندنا PV تيقال NRT. في لي زوتيرم في الحالة الأولى ديال لي زوتيرم عندنا ça veut dire T تيقال constante. alors عندنا PV تيقال constante. alors غادي نديرو ليها واحد لا ديفيرونسيال ديال PV تيقال 0. الديفيرونسيال شنو هي DP فوا V بليس P فوا DV تيقال 0. alors DPV égale à moins PDV, ce qui implique moins P sur V est égal à D de P sur D de V. alors DP sur V هذه هي الحالة ديال T égale à constant. هذا هو ديال لي زوتيرم. alors دائما في الدياغرام ديال كرابيرون عندنا P en fonction de V. alors P هي لا فونكسيون V هو الفاريابل. لا فارياسيون دو بريسيون يعني الديريفي. دائما فاش كنبغيو نمثلو واحد المنحنى ديال واحد الدالة خاصنا نشوفو لا ديريفي ديالها. alors الديريفي ديالها هي موان P sur V. دابا غادي نمشيو لوكا ديال لا دياباتيك ريفيرسيبل. غادي نشوفو لوكا ديال لا دياباتيك ريفيرسيبل. بالنسبة لا دياباتيك ريفيرسيبل عندنا PV أوس غاما تيقالا كونستونت. alors الديفيرونسيال ديال PV أوس غاما تيقالا 0. الديفيرونسيال دي دو P فوا V أوس غاما بليس غاما فوا P فوا V أوس غاما موان 1 فوا D de V تيقالا 0. alors D de P fois V أوس غاما تيقالا موان غاما P V أوس غاما موان 1 D de V. alors D de P sur D de V تيقالا موان غاما P. غنديرو D de P خلينا ديال D في موان غاما P V أوس غاما موان 1 sur V أوس غاما. اش كيبقى لنا في أوس غاما موان 1 sur V أوس غاما تبقى لنا في أوس موان غاما ترجع للثاني موان غاما P sur V. alors D de P sur D de V ديال لي زوتيرم ديال لا دياباتيك ريفيرسيبل تيقال موان غاما P sur V. alors شنو عندنا en fin de compte عندنا D de P sur D de V ديال لي زوتيرم شحال كيساوي D de P sur D de V ديال لي زوتيرم تيقال موان P sur V. وعندنا D de P sur D de V ديال لا دياباتيك ريفيرسيبل هي موان غاما P sur V. وعندنا دائما غاما سيبيريور à 1. alors هادي سيبيريور à 1. alors عندنا D de P فاش نقسموها ديال لا دياباتيك D de P sur D de V ديال لا دياباتيك غنقسموها على D de P sur D de V ديال لي زوتيرم. اش عطاتينا غاما اللي هي سيبيريور à 1. alors اشنو كنستنتجو D de P sur D de V ديال لا دياباتيك كبر من D de V sur D de P ديال لي زوتيرم. alors شنو كنستنتجو انه D de P sur D de V ديال لا دياباتيك كبر من D de P sur D de V ديال لي زوتيرم. اشنو كيعني هادشي؟ يعني لا بونت. يعني فاش كنقولوا واحد اف بريم سيبيريور جي بريم يعني لا بونت ديال اف بريم سيبيريور جي بريم حيت لا ديريفي ديال واحد لا فونكسيون هي لا بونت دو لا طونجونت على تراجيكتوار. يعني دائما في لا نوسيون ديال لا ديريفي ديال لا فونكسيون شنو هو لو ديريفي ديال لا فونكسيون؟ هذه هي لا فونكسيون اف.
هذا هو المنحنى ديال لا فونكسيون اف. شنو هو اف؟ الديريفي ديال اف يعني لا فارياسيون دو اف بارابور لا فارياسيون دو اكس، هذه هي اكس. يعني شنو هي لا ديريفي ديال اف؟ يعني لا فارياسيون دو اف غادي نقولو هذه هي لا فارياسيون دو اف، هي هذه لا فارياسيون دو اف، هذه هي لا فارياسيون دو اكس. شنو هي دي دو اف سيغ دي دو اكس؟ يعني هذا دي دو اف هي هذه هي دي دو اكس، وهذه هي الفا. هي طونجونت الفا اش كتعطينا؟ كتعطينا مقابل دي دو اف سيغ دو دو اكس. داكشي اش كنقول لا بونت دو لا طونجونت على تراجيكتوار، يعني هذا راه مماس، هذا هو لا بونت ديال لا طونجونت ديال المماس ديال هاد الزاويه في هاد النقطه هادي على تراجيكتوار. الوغ فاش كنقولوا هاد لا بونت كبر، كنقولوا اف بريم كبر من جي بريم، سافو دير هاد لا بونت، هاد لا بونت هادي كبر من جي بريم، يعني لا بونت ديال جي بريم غادي تكون قل من هادي. لا بونت ديال جي بريم غادي يكون المنحى ديالها هذا، وغادي تكون هادي الفا بريم، هادي هي ديال جي بريم. هاد الفا ديالها ديال لا بونت ديال طونجونت هي هاد الفا، الفا بريم ديال جي صغر من ديال اف بريم، حيت اف بريم كبر من جي، يعني هاد الفا ديال اف هي هاد ديريفي ديال اف، هذا ديال جي. الوغ كي داير لا فون، الوغ كي داير جي، فاش غنبغيو نرسمو غادي نرسمو هي دايره هكا، هذا هو جي وهذا هو اف. لا بونت ديال جي صغر من لا بونت ديال اف، اي فيس فيرسا. دابا غادي نجيو للبي في لا فون ديال الدياغرام دو كرابيرون. بي هنا هاد بي وهنا هنا بي، وقلنا بلي لا بونت ديال لا دياباتيك كبر من لا بونت ديال ليزوتيرم. الوغ فاش غادي نجيو غادي نديرو هادي هي لا بونت ديال ليزوتيرم، غادي نجيو غادي نشوفو المماس ديال هاد لا فونكسيون في هاد البوان هادي، هذا هو المماس ديالها. شحال هي الفا؟ هي هادي هي الفا. كاين لا دياباتيك لا بونت ديالو كبر من ديال ليزوتيرم، هادي هي لا بونت ديال ليزوتيرم، الاخر عندو الفا بريم. الوغ غادي تكون الفا بريم هي هادي، المماس ديال الاخر غادي يكون بحال هكا، يعني هادي هي الفا بريم. تيلكو الفا بريم كبر من الفا. الفا بريم هي الديريفي ديال، هي لا فارياسيون ديال لا دياباتيك، الفا هي ديال ليزوتيرم، هي دي الفا بريم. الوغ غادي يكون المنحى ديال ليزوتيرم هو هذا، غادي يكون المماس ديال هذا، غادي يكون المماس هو هذا، غادي يكون المماس هو هذا. الوغ هذا هو لا دياباتيك، لا دياباتيك هذا هو ليزوتيرم. داكشي علاش دائما فاش كنبغيو نمثلوهم واحد لو دياغرام ديال الكلابيرون اللي هو بي اون فونكسيون دو في، دائما فاش كيكون ليزوتيرم هو هذا، كيكون لا دياباتيك هو هذا. ليزوتيرم دائما هو هذا، هو ليزوتيرم، وهذا هو لا دياباتيك. لا دياباتيك فاش كنمشيو للسيكل دو كارنو كتلقى جوج ديال لي زادياباتيك، هذا لا دياباتيك، هذا لا دياباتيك واحد اخر، ليزوتيرم هذا ايزوتيرم، وهذا ايزوتيرم واحد اخر.